برج الميزان لشهر فبراير 2016. برج الميزان من 23 أيلول سبتمبر إلى 22 تشرين الأول أكتوبر مادية. تكون في بداية الشهر أمام فرصة ذهبية لتحسين وضعك والمادي. اغتنمها دون استشارة أحد لأنها سوف تنقلك نوعية إلى الأمام وسوف تحقق أمنية مادي كانت بالنسبة لك حلما صعب المنال. وفي الأسبوع الثاني من الشهر يكون أمامك أمر عاجل ومحير يحتاج لقرار يتسم بروح التسامح وتقديم بعض التنازلات كي يتحسن وضعك المادي. كما تواجه أمر آخر هام وصعب يتعلق بتغيير واقعك المادي ويحتاج للحكم والقوة والذكاء. حاول تأجيله كي تدرسه بهدوء تعينا بمن تراه مناسبا، وربما يحدث أمر غير متوقع. في الأسبوع الثالث من الشهر يضعك على طريق جديد لزيادتك المادي. رقم الحظ 6 مهنيا. أمامك نجاحات لم تكن تتوقعها وأفق واسعة لتغير مجرى حياتك المهنية، حيث تظهر أمامك الحقيقة التي كنت تبحث عنها منذ زمن والتي أدت إلى أزمتك المهنية فتشعر بالارتياح. حاول في الأسبوع الثاني من الشهر الاهتمام بما يعرض عليك من مشاريع وادرس جيدا كل خطوة سوف تخطوها كي تصل إلى طموحك المهني. وربما تمر في الأسبوع الثالث من الشهر بحاجز يجعلك ترتب في تصرفاتك وقراراتك. اطمئن سوف تتجاوزه بحكمتك. اليوم الأفضل الجمعة عاطفيا. العازب إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 23 سبتمبر إلى 2 أكتوبر تعيش هذا الشهر حالة من الاستقرار العاطفي بعد أن تعيش التوازن بين العقل والقلب دون النظر إلى أحلام اليقظة. وربما تسعى مع الحبيب للقيام بالخطوات اللازمة التي تقربكما من موعد الارتباط. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 12 أكتوبر قد يرهقك تقلب مزاج الحبيب وانفعالاته الغير مبررة في منتصف الشهر. اصبر فانه يمر بظروف نفسية صعبة لكنها ستنتهي وسوف يعود الحب والثقة والتفاهم وسيقوم بعمل هام يرضيك نفسيا وعمليا في نهاية الشهر. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 22 أكتوبر سوف تتعذب بالحب وتخفي نقاط ضعفك وحقيقة شعورك تجاه من تحب لتحمي نفسك من استغلاله لعواطفك. الحب عطائي وتضحية وأخذ وعطائي، وربما يكون منتصف الشهر الوقت المناسب لتصارحه بحبك. المتزوج تمر في الأسبوع الأول من الشهر ببعض التقلبات العاطفية التي تدخل القلق والشك إلى عقلك وقلبك، وربما تعيش تناقضات عاطفية وتعيش العزلة مع ذاتك لتحدد مشاعرك في محاولة لتحسين علاقتك مع الشريك ومدها بالقوة. وسوف تفاجأ في منتصف الشهر بتصرف مميز من الشريك يعيد التوازن والهدوء العاطفي إليك، وربما تبذل جهدا استثنائيا في نهاية الشهر لحل مشكلة قديمة ومستعصية في العائلة، واستنجح بذلك مما ينعكس إيجابيا على ترابطها.